السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ رب تكونوا بخير. معاكم دكتور أسامة معروف. هنتكلم بقى النهاردة على التستوستيرون اللي هو هرمون الذكورة اللي بنقول عليه وقود الرجولة ووقود الرغبة الجنسية عند الراجل. ليه؟ علشان هو اللي مسؤول عن الرغبة الجنسية عند الراجل، هو المسؤول عن إفراز السائل المنوي وتكوين الحيوانات المنوية عند الراجل، هو اللي بيحفز تكوينها، هو اللي مسؤول عن مزاج الراجل. تمام؟ يعني زي ما الستات الهرمونات بتاعتها بتتحكم فيها، انت كمان بيتحكم فيك هرموناتك. تمام كده؟ طيب تعالوا كده بقى نتكلم على الحاجات التسعة اللي لو مشينا عليهم هرمون الذكورة عندنا هيبقى في مستويات عالية جدا. طيب رقم واحد، النوم الصحي والعميق لمدة من 6 ل 8 ساعات. اشمعنى النوم الصحي والعميق لمدة من 6 ل 8 ساعات؟ ما تبقاش نايم قلقان يعني. قال لك علشان السبب رقم 2، علشان تبعد عن القلق والتوتر. ما انت لو ما نمتش كويس هتصحى تبقى مقريف، فطول اليوم هيبقى عندك قلق وتوتر. فرقم 2، البعد عن القلق والتوتر بيؤدي الى زيادة افراز هرمون الذكورة. النوم الصحي والبعد عن القلق والتوتر بيقللهم في الجسم حاجه اسمها الكورتيزول هرمون. الكورتيزول هرمون ده بقى هو اللي بيعمل لك حاجات يعني تعتبر اوحش حاجات ممكن تحصل لك في جسمك. بيقلل لك افراز هرمون التستوستيرون، بيعجل الشيخوخه بتاعه الخلايا. فبالنسبه لهرمون الكورتيزول ده تقدر ان انت تحط تحتيه بلاوي. تمام كده؟ طيب تعالوا كده ما نتكلم على الحاجه رقم 3 اللي لو عملناها نقدر ان احنا نحافظ على مستويات التستوستيرون او هرمون الذكوره، تمام، باثاره اللي احنا عارفينها كزياده الرغبه الجنسيه وعلاج الضعف الجنسي. تمام كده؟ الحصول على الوزن المثالي، بمعنى لازم تكون وزنك مظبوط. الحاجه الثانيه تبعد عن السمنه، لان السمنه او التخن بتقلل افراز هرمون الذكوره، وكمان بيزيد الطينه بله لو كان الشخص السمين ده عنده كرش. الكرش ده بيبقى موجود فيه دهون. الدهون اللي بتبقى موجودة في منطقة البطن دي بتبقى دهون عنيدة. تمام كده؟ دهون عنيدة اتكونت نتيجة نظام غذائي سيء، زي مثلا واحد بياكل سكريات كتيرة قوي. ودي نصيحة، لازم تبعد عن السكريات، حاول تمنع السكريات على قد ما تقدر. السكريات بتزود افراز هرمون الانسولين، وهرمون الانسولين ده ضد هرمون النمو وهرمون الذكوره، يعني بيقلل افراز هرمون النمو وهرمون الذكوره. هرمون النمو اللي بيحافظ على شبابك، وهرمون الذكوره اللي بيحافظ على الصفات الذكوريه بتاعتك. تمام كده؟ مش كده وبس، ده الكرش والدهون العنيده اللي فيه لو وصل لها تستوستيرون بتبدا تحول التستوستيرون الى هرمون الانوثه اللي هو اسمه الاستروجين، خلاص، عن طريق انزيم بيبقى موجود فيها اسمه الاروماتيز انزيم. تمام كده؟ فلازم نحافظ على وزننا. تمام كده؟ طيب نحافظ على وزننا ازاي؟ نخش على النقطه رقم 4، بالرياضه، برفع الاوزان. تمام كده؟ نحاول ان احنا نعمل كارديو، خلاص، عشان نزود معدل الحرق، ونشيل اوزان، لان كل ما بتشيل اوزان كل ما العضلات بتحتاج ان هي تقوى، فتبعت اشاره للجسم بتاعنا انا عايزه تستوستيرون علشان العضله تكبر. تمام كده؟ لان الانسان منذ بدء الخليقه، تمام، معتمد على قوته في ان هو يحصل على طعامه ويدافع عن عيلته، ويقدر ان هو يعيش في سلام وامان باستخدام قوته اللي المفروض ان هي مبنيه على كتلته العضليه، اللي المفروض ان التستوستيرون احد اهم الاسباب في بنائها. تمام كده؟ طيب تعالوا كده بنشوف السبب رقم 5 في زياده افراز هرمون التستوستيرون. تمام كده؟ انا ببص في الساعه بس كده علشان ما استفدش كده في الكلام. اكل اكلات مفيده فيها دهون مفيده، فيها اوميجا 3. تمام كده؟ اكل مثلا دهون مفيده زي زيت السمسم، زي زيت جوز الهند، زي زيت الزيتون. اكلات مفيده كده مثلا زي الجنزبيل، او تشربه كمشروب، مشروب القهوه، خلاص، الرمان. كل ديت عباره كده عن حاجات كده مفيده، خلاص، ممكن ان انت تقول لما تاخدها هتزود لك معدل افراز هرمون التستوستيرون. حاجه كمان زي البصل. البصل ده على فكره من ضمن الحاجات اللي هي بتزود افراز هرمون التستوستيرون بنسبه كويسه جدا. تمام كده؟ الفول السوداني، مضادات الاكسده، كل دول هنحطهم تحت
كل دول هنحطهم تحت مصطلح كده اكلات صحيه لزياده افراز هرمون التستوستيرون. طيب الاكلات الصحيه ديت بقى، تعالوا كده بقى اما ناخد بعدها الفيتامينات والمعادن المهمه. يعني هنتكلم على النقطه رقم 6. الفيتامينات ديت اللي هي زي فيتامين د وفيتامين اي. فيتامين د وهرمون الذكوره عاملين بالظبط كده زي اتنين اصحاب ما بيسيبوش بعض. تمام، في علاقه شديده جدا ما بين فيتامين د ومعدل افراز هرمون الذكوره. تمام كده. فيتامين اي كذلك. الزنك، متطلباتك من الزنك حاول ما تقللهاش في اليوم عن 25 مللي جرام. تمام كده. ليه؟ الزنك بيزود افراز هرمون التستوستيرون، بيزود معدل تكوين الحيوانات المنويه. تمام كده. ليه دور في زياده افراز هرمون النمو بجانب كمان هرمون التستوستيرون. فالزنك ده من الحاجات المهمه جدا اللي ممكن نحصل عليه كده من الاسماك والتونه والبيض، اللحمه، خلاص موجود في الخضروات مثلا كده زي الفاصوليا. تمام، والخضروات اللي هي الورقيه. خلاص، ده بالنسبه للايه؟ للزنك كاحد الافراد بتاعه المعادن المهمه لافراز هرمون الذكوره. الحاجه اللي هي رقم 7، الصيام. الصيام الاسلامي تمام يعتبر ليه مفعول السحر في زياده افراز هرمون الذكوره وهرمون النمو. تمام، فلازم ناخد بالنا من موضوع الصيام. خلاص، والحمد لله ان احنا لنا شهر بنصومه كده في السنه اللي هو شهر رمضان، وفي عندنا يوم الاثنين والخميس للناس اللي ربنا بيقدرهم وبيصومهم. طيب الحاجه اللي هي رقم 8، تجنب الاكلات او المشروبات اللي ممكن يبقى فيها اشباه هرمون الاستروجين، زي البقر اللي بيبقى في المزارع وبياكل اكل موجود فيه هرمونات بتؤد يعني شبه الهرمونات اللي هي الانثويه او شبه هرمون الاستروجين. الفراخ البيضاء اللي بتتربى في المزارع وبيحط لها اكل بيبقى موجود فيه هرمونات شبه هرمون الاستروجين. فانت لما تاكل الاكل او تشرب اللبن البقري ده، جسمك يفكر ان اللي داخله ده هرمون اللي هو الاستروجين، فيبدا ان هو يتعامل معاه كانه هرمون الانوثه. طيب اخر حاجه بقى هقولها، في عندنا مستخلصات طبيعيه موجوده في الصيدليات بتساعد على زياده افراز هرمون الذكوره، زي دواء اسمه تريب جولد، عباره عن كبسولات تحتوي على خلاصه نبات التريبيولوس تريسترس. تمام، ده جرعته انت بتاخده كبسولتين الصبح وكبسولتين بالليل لمده 5 ايام، وبعد كده كبسوله كل يوم صباحا. تمام، لو عايز زياده في الرغبه الجنسيه اكتر، تمام، مع زياده افراز هرمون التستوستيرون، ممكن تاخد مع التريب جولد حاجه اسمها كافيجين. كافيجين ده بيبقى عباره عن كافيار مع جينكو، والجينكو دوت حاجه بتزود الدوره الدمويه في الجسم. انا كده اتكلمت على الحاجات اللي هي بتزود هرمون الذكوره. طب بالنسبه بقى للحاجات اللي هي بتقلله، اقيس كل الكلام اللي انا قلته ده. تمام كده، بالاضافه الى شويه ادويه مهمه انا عايز انبه عليها، اللي هي ايه؟ الكورتيزون، البيتا بلوكرز. البيتا بلوكرز اللي بتستخدم لعلاج الضغط وتنظيم ضربات القلب. مضادات الحموضه، مضادات الحموضه زي فوار الراني اللي الناس بتسفه زي الميه كده والشاي. تمام كده. مضادات الحموضه زي البروتون بامب انهبيتورز. خلاص، مضادات الاكتئاب تمام لها دور في تقليل افراز هرمون التستوستيرون وتقليل الرغبه الجنسيه. تمام، مضادات التجلط حاجه كده مثلا زي الوارفرين. تمام كده. طيب انا كده اتكلمت لكم على الحاجات اللي ممكن ان هي تقلل افراز هرمون الذكوره وبالتالي تقلل الرغبه الجنسيه، واتكلمت لكم كمان على الحاجات اللي بتزوده. تمام. اشوفكم ان شاء الله كده في حلقه جديده. تمام، وارب يكون افدتكم واتمنى لكم صحه سعيده. السلام عليكم.